لدوس عليك والله، والله لخلي. عم بتصل هلا. الو. معلم، معك مندوب الدليفري، حضرتك طالب طلبية من عنا صح؟ مندوب دليفري؟ شو بدك؟ شوف معلم، انا زلمة على 9 10 11 المساء بكون عندك ان شاء الله. طيب اذا مقبور جاي الساعة 7 المساء، ليش عم تتصل هلا 9 الصبح مثلا؟ ما فهمت انا، يعني شو راسك انت؟ انت اعوج انت شي انت؟ يا اخي شو ليش متصل؟ ما بدي اتاكد انه انت موجود بالبيت. 9 الصبح ليه عم تتصل؟ الله، السلام عليكم. لا اله الا الله. شو بدك؟ مرحبا يا bro، مو انت ساكن بعجمان شارع الشيخ خليفة ولون بنايتك زرقاء طويلة اطول بناية؟ بناية الزرقاء؟ لك ان شاء الله بتطول رقبتك وبتزرق يا رب، لك الله لا يوفقك، بدي نام، لك بدي نام. شو بعصب؟ يا الله بدي الساعة. هاي الاهبل عم بيتصل. لا تقلي انك وصلت يعني. مرحبا يا bro. لك طبعا وصلت. طيب يلا نازل لك. لحظة لحظة، وين نازل؟ وصلت على بيتي لانه خلص دوامي، بكره بشوفك ان شاء الله. على بيتك؟ لك انا اليوم بدي خلي المقبرة بيتك، لك انا اليوم بدي ارفس بنص بطنك، انا اليوم بدي شلك انا، لك الله لا يوفقك، لك جايك بدي اغتالك انا هلا. والله لدوس عليك والله، والله لخلي المعلم هلي يروح للاولاد. شو بعصب؟ ليش؟